السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في درس جديد. غادي نشوفوا شنو هي لا طونسيون إلكتريك. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات على بركة الله. غادي نبداو بلا ديفينيسيون. دونك لا طونسيون إلكتريك كوريسبوندون à une différence de potentiel entre deux points différents d'un circuit. دونك التعريف بسيط سامبل بالنسبة للطونسيون إلكتريك. شنو هي؟ تنقولوا هي سي لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر دو بوين فواحد السيركوي. دونك هذيك لا ديفيرونس دو بوتونسيال هو بالعربيه فرق الجهد ما بين جوج النقط. هذوك جوج النقط الا كانوا ايكيليبري دونك ما عندناش لا طونسيون. دونك خصو ضروري يكون عندنا واحد صغير وواحد كبير، عاد كيكون عندنا فرق الجهد. دونك عندنا هذيك لا ديفيرونس دو بوتونسيال، دونك هذاك هو لا طونسيون. دونك اون لابيل اوسي فورس الكتروموتريس. دونك نقدر نقولوا بان فرق الجهد دونك ديفيرونس دو بوتونسيال دي دي بي، ou bien كنقولوا force électromotrice car c'est grâce à son action que le courant électrique peut exister. très bien. دونك ذكرنا واحد الحاجه مهمه بالنسبه لا طونسيون. دونك كما كنقولوا لو كورون ما يمكنش يكون بوحدو وما تكونش معاه لا طونسيون. علاش؟ وبالضروره بالضبط هاد فورس الكتروموتريس. دونك هذاك لي زيليكترون او بيان لو كورون خاصو واحد لا فورس، اللي غادي يدفعو باش يمشي، باش يدير لنا واحد ديبلاسمون. دونك هذيك لا فورس كتعطالو مناش من لا طونسيون. دونك لا طونسيون لو كورون ضروري خصهم يكونوا بجوج. باغ اكزومبل فاش كنشوفوا واحد الشارجور مثلا 5 فولت فيه 2 امبير، وعطيني شارجور واحد اخر فيه 5 فولت 2 امبير. دونك هاد لي دو شنو كيديروا لينا؟ كيشارجيو لنا بورطابل، واحد كيشارجي ثقيل وواحد كيشارجي كما كنقولوا سريع. دونك فين كاين الفرق؟ في هذيك لا فورس الكتروموتريس. كنلقاو عنده واحد عنده مجهده على الاخر. دونك هذيك لا طونسيون او بيان لا فورس الكتروموتريس واخا بجوج بهم عندهم نفس لو كورون، ولكن هذيك لا فورس دونك هي اللي كتعطينا ديبلاسمون، اللي كتعطي لا فورس لي زيليكترون باش يديبلاساو في هذاك السيركوي. دونك نهضروا على لا طونسيون سي لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر دو بوين. دونك هو فرق الجهد ما بين جوج النقط. كما كنشوفوا الشيما اللي قدامنا كنلقاو بان 1.5 سو حتى وصلنا. دونك عندنا هنايا 9 الفولت، دونك 9 فولت، وهنا عندنا 4.5. دونك عندنا واحد ديفيرونس دو بوتونسيال ما بين 9 و 4.5. دونك هذا الفرق الجهد كيعطينا واحد لا طونسيون. دونك هذا هو التعريف البسيط والسامبل بالنسبه لا طونسيون. عقلوا عليها مزيان، سي لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر دو بوين في واحد السيركوي. دونك هو فرق الجهد ما بين نقطتين في واحد الدائره. المهم هذه التعريف بالعربيه. دونك هي بالضبط هي واحد لا فورس، هي واحد القوه، فورس الكتروموتريس اللي كتعطيها قال لك غراس ا سون اكسيون كو لو كورون الكتريك peut exister. هي اللي كتعطينا ديبلاسمون دي زيليكترون. دونك واحد لا فورس هي اللي كتدفع لينا هذوك لي زيليكترون. دونك باش ضروري غادي نلقاو الكورون معها لا طونسيون. دونك ما عمرهم يتفرقوا. دونك هذه ناخذوها في بالنا. دونك لا طونسيون غادي ناخذوه اون بريف بان هي لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر دو بوين. دونك كنرمزوا ليها بالدي، هي ريفيرونس دو بوتونسيال، دونك دي دي بي، او بيان كنقولوا لها فورس الكتروموتريس اف او ام. دونك بعد المره دابا تسمعوا فورس الكتروموتريس عرفوها هي لا طونسيون. دونك ندوزو من بعد ما شفنا لا ديفينيسيون ندوزو لا ريبريزونطاسيون دو طونسيون. كنرمزوا ليها بواحد لا فليش. دونك اي ا بي ريبريزونتي لا ديفيرونس دو بوتونسيال، دونك هي في ا موان في بي. دونك ديما الفليش كيكون عندنا غادي الجهد الاكبر، دونك لو بوتونسيال لو بلي زيلفي. دونك ديما الفليش كيكون غادي عندنا لو بوين لو بلي زيلفي. Donc VA moins VB. Il est souvent représenté sous forme d'une flèche. La pointe de flèche représentait le premier point. Donc ديما le premier point كتمشي ليا لاش لهاد le premier point. Donc عندنا IAB، donc الفليش غادي يمشي ليا لA. وكنا درنا IBA غادي يمشي ليا لB. دونك خاصني نحترم هاد الكتابه هادي، حيت علاش؟ بان غادي نلقاو بان لا طونسيون سون فالور الجبريك، تقد تكون بليس تقد تكون موان. دونك كما كنشوفوا اي ا بي ايتيغال سي فولت. في حاله الا درنا اي بي ا خاصنا نلقاو موان 5 فولت. دونك في ا موان في بي ايتيغال سي فولت. في حاله الا قلبناها غادي تعطينا موان
6 فولت. دونك سي لا ديفيرونس دو بوتونسيال اونتر A et B. دونك عندي واحد فرق الجهد. تري بيان. من بعد ما شفنا لا ريبريزونطاسيون نشوفوا لا ريفيرونس. دونك اي حاجه عندها لا ريفيرونس فهاد كما كنقولوا في هذا الكون عندها الريفيرونس. دونك عبرتي شي حاجه شنو هو الريفيرونس. تري بيان. دونك كما كنشوفوا لا ريفيرونس دو بوتونسيال الكتريك اي لا ماس الكتريك سي لو 0 فولت. ديما خاصني نفرق في شنو ليش كنعبر. دونك كما كنشوفوا لا ريفيرونس دو بوتونسيال الكتريك دونك هذاك فرق الجهد شنو هو لا ماس الكتريك كنرمزوا له بهذا الرمز هذا او بيان هذا الرمز هذا. تري بيان. دونك سي لو 0 فولت كيكون فيه 0 فولت باش تنقولوا بان مثلا في ا بليزيور في فيها 5 مع الزيرو 0 موان 5 ايتيغال 5. تري بيان. دونك لا طونسيون ايت اون غروندور الجبريك تقد تكون اي ا بي تقد تكون اي بي ا. دونك اي ا بي ايتيغال موان اي بي ا. تري بيان. دونك لو سامبول نتاعها غادي نعطيوها لا لتر اي. دونك في لو كورون عطيناه اي دابا اي غادي نعطيوها في لا طونسيون غادي نعطيوها اي. دونك لونيتي نتاع هاد لا ديفيرونس دو بوتونسيال او بيان لا فورس الكتروموتريس هي الفولت. دونك كنرمزو لها في الفولت. دونك الفولت هو واحد العالم اللي اكتشف لينا لا طونسيون. دونك داكشي علاش كنلقاو في راها او ماجيسكول. عندنا واحد لو طابلو كيعطيونا لي مولتيبليكاسيون بيان سو مولتيبليكاسيون كنلقاو 1 ملي فولت ايتيغال 0.001 فولت او بيان 10 بويسونس موان 3 فولت. كنلقاو 1 ميكرو فولت ايتيغال 0.501 فولت 10 بويسونس موان 6 فولت. 1 كيلو فولت ايتيغال 1000 فولت ايتيغال 10 بويسونس 3 فولت. دونك نريبيتو هاد الباراغراف. دونك لا ريفيرونس نتاعنا هي الزيرو وتنقولوا هي لا ماس. لا طونسيون ايت اون غروندور الجبريك تقد تكون فيها بليس تقد تكون فيها موان. لا سامبول نتاعها عطينا لو كورون اي دابا غادي نعطيو لا طونسيون اي. لونيتي دو لا فورس الكتروموتريس هي الفولت. تري بيان. دونك غادي نشوفوا لاباراي دو ميزور بور ميزوري سي دي دي بي. هاد دي دي بي كنعني بها ديفيرونس دو بوتونسيال. Donc, la différence de potentiel entre deux points. Donc, on utilise un voltmètre. Celui-ci se branche toujours en parallèle. Donc, là, on a l'ampèremètre qui se branche en série. D'abord, le voltmètre qui se branche en parallèle. Sur le circuit, qui va en parallèle. Par exemple, on a un circuit qui a une lampe, qui a une résistance. Donc, on est là pour mesurer la tension au bord de la lampe. خاصني نحطها اون باراليل. دونك اون باراليل تيكون عندهم ميم طونسيون. في اون سيري قلنا كيكون عندهم ميم كورون. دابا في اون باراليل كيكون عندهم ميم طونسيون. دونك اون براتيك كيما كنجيو كنحطو البليس مع في لو بورن اللي غادي ديال البليس والجهه اللي غادي ديال الموان كنحطوها فيها الموان وكنعبر لا ليكتور نتاعي وكنحط كيما كنقولوا دياغرام لا غرادياسيون على الفولتاج. المهم الا كنت في كورون كونتيني كنحط في فولتاج في كورون كونتيني، في كورون التيرناتيف كنحط في كورون التيرناتيف. دونك هذا هو البرونشمون اون باراليل وهذا الشيما اون باراليل كيكون عندهم ميم طونسيون. دونك هذا هو كنرمزوا له بواحد السيركل وفيه في. بالنسبه لو كورون كنحطوا واحد السيركل وفيه ا. دونك هذا كنعني به لاباراي دو ميزير فولتمتر، وفي لو كورون كنعنيها ب ا هي لاباراي دو ميزير امبيرمتر. دونك هي البرونشمون ان شاء الله باذن الله مازال غادي نشوفوا واحد الدرس غير على الملتيمتر كيفاش نستعملوه بالنسبه لي ميزور نتاعنا. دونك غادي نشوفوا لي سورس دو طونسيون اللي عندنا. هاد البوتونسيال هاد لي سورس دو طونسيون الكتريك مين كيجيو يقد يكونوا بيل كما كنشوفوا هذوك لي بيل ديال التيليكوموند، لي باتري باغ اكزومبل لي باتري ديال التليفون او بيان ديال لا فواتور. هادو كيعطيونا سون دي سورس دو طونسيون. بلوك داليمونطاسيون باغ اكزومبل بلوك داليمونطاسيون ديال الكاميرا، بلوك داليمونطاسيون ديال لونيتي سونطرال بالنسبه للبي سي. دونك هادو كيتسماو دي بلوك داليمونطاسيون. و بيان كنلقاو دي جينيراتريس و بيان التيرناتور. جينيراتريس كتعطينا كورون كونتيني و التيرناتور كيعطينا كورون التيرناتيف. تري بيان. دونك هادو لي سورس دو طونسيون اللي قدو المهم كاين بليزيور سورس دو طونسيون. دونك هادو قلناهم اون جينيرال. دونك كما كنشوفوا سورس دو طونسيون كما كنلقاو اما طونسيون كونتيني، مازال غادي نشرحوا شنو هي طونسيون كونتيني. دونك كنرمزوا لها بالبليس والموان. دونك كونتيني
سيغ لو طون، ما عمرها تبدل، كتبقى كونتيني سيغ لو طون. كما كنشوفوا احسن اكزومبل هو لا باتري، كنلقاو فيها بليس وكنلقاو فيها موان. دونك هذه فيها لو كورون كونتيني، ما عمرو كيتبدل البولاريتي نتاعو، كيبقى الا كان بليس كيبقى بليس، كان موان كيبقى موان. ندوزو نشوفو طونسيون التيرناتيف. هاد طونسيون التيرناتيف كما كنشوفو عندنا واحد السينيال سينوسويدال. دونك كنلقاوه في لي بريز بالنسبه كنلقاوه في لي ميزون تاعنا، كنلقاو بانه سينوسويدال ما عندوش البولاريتي. دونك كيشونجي البولاريتي اشاك بيريود او بيان اشاك 20 ملي سكوند. دونك ما كتبان ليناش حنايا. دونك هذاك الشيء علاش كنخرجوا حنا لا بيريود وكنخرجوا لا فريكونس. ولا فريكونس عندنا 50 هرتز، الا بغينا نخرجوا لا بيريود 1 sur 50 هي 0.02 سكوند او بيان 20 ملي سكوند. دونك شاك 20 ملي سكوند كيشونجي لينا هاد السينيال لا بولاريتي نتاعو، مره كيعطينا بليس مره كيعطينا موان. واحسن دليل هو البريز ديال مثلا باغ اكزومبل ديال تي في او بيان ديال الراديو. دونك كيما دخلناه في البريز، دونك نقدر نشونجي هاك على اليمين ونقدر نشونجي على الشمال. دونك ما عنديش لا بولاريتي. باغ كونطخ بالنسبه لو كورون كونتيني ضروري خصني نغاردي البولاريتي. في حالتي الا قلبتي لي بيل في التيليكوموند ما غاديش يخدموا لينا، دونك ما غارديناش لا بولاريتي. دونك البليس مع البليس والموان مع الموان. دونك ضروري خصني نحترم. مازال غادي نهضروا على الكونتيني، ومازال نهضروا على الالتيرناتيف، ومازال نهضروا على لاباراي دو ميزور. المهم ما نسوقوش الاحداث، دابا كنهضروا على لا طونسيون. تري بيان. دونك حتى لهنا سالينا الدرس ديال لا طونسيون. ميرسي بوغ فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. بالنسبه لهذا الدرس هذا خاصنا ضروري نخرجوا بواحد الخلاصه. شنو هي لا طونسيون؟ سي لا ديفيرونس دو بوتونسييل اونتر دو بوين. شنو هي لونيتي نتاعها؟ سي لو فولت. شنو هي لاباراي دو ميزور؟ سي لو فولتمتر. كيفاش كيتبرونشا اون باراليل. و بالنسبه فيه جوج ديال الانواع، كنلقاو كورون كونتيني وكنلقاو طونسيون كونتيني وكنلقاو طونسيون التيرناتيف. دونك هاد الخمسه ديال لي بوين خاصني نعرفهم مزيان ونحفظهم. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.